سلام البنات، سلام الزينات، واش راكم؟ عيدكم مبارك ان شاء الله، عيدتم مليح، تعيدوا وتزيدوا ان شاء الله. اسال الله الذي اعاد العيد ان يمدكم بعمر مديد ان شاء الله. تقبل الله منا ومنكم صالح الاعمال، وكل عام وانتم بخير، ادام الله عليكم الاعياد والبسكم من تقواه، قولوا امين. واليوم راح نشارك معاكم vlog العيد، نتمنى la vidéo تنال اعجابكم. ما تنساوش ولا عجبتكم خلوا لي j'aime في طريقكم. كيما شفتوا نضت الصباح بكري وقت الفجر، صليت صلاتي وشربت قهوتي باش نفحفح الدار وندير شوية nettoyage ونتهلا في روحي. والحاجة الاولى اللي بديت بيها سيقت الدار، فحفحت الدنيا كامل باش تقعد ريحه الصانيبو ونحس باجواء الفرحة، و bien sûr نستقبلوا العيد بكل حاجة شابه وحلوه، وربي ينور ياماتنا ان شاء الله. وبعد ما كملت ال nettoyage تاع الدار، جبت هادوما les produits اللي كنت كومونديتهم. جبت الماسك تاع الوجه تاع النيله الزرقاء، مقشر للجسم، ومخمريه بزاف بزاف ريحتها هايلة وتشد la journée كامل. وجبت تاني صابونه التفتيح واحمر الشفاه كيما شفتوا. وما كانش عندي خلاص الوقت باش نتهلا في روحي ندير nettoyage de peau، خليته للصباح، الصبحية تاع العيد. كيما شفتوا جبت l'appareil اللي ندير بها la vapeur ودرت لشعري هذاك الماسك تاع سيلاني بيو، مليح بزاف la chute وثاني يرطب شعرك ويطولوا مع الاستعمال لمدة طويلة. جبت shampoing و gel douche وتاني الزيت تاع le corps بعد ما نكمل من الدوش. هنايا كيما شفتوا ديت كاع صوالح اللي نسحقهم، دوشت وكي خرجت درت مكياج غير حاجة خفيفة. وكي كملت كامل الصوالح هادوما كان وصل الوقت تاع صلاة العيد. دوك تشوفوا معايا تكبيرات العيد ما شاء الله، يعني قاعدة في الكوزينة نبريباري les gâteaux باش نحطهم، ونسمع في هذوما تكبيرات تاع العيد. و bien sûr صليت صلاة العيد غير في الدار. وكيما راكم تشوفوا، جبت كامل les gâteaux اللي درتهم باش نحطهم فوق الطابله. هنايا حبيت ندير برك الفال في داري parce que مانيش راح نقعد هنايا، juste حطيت وكليت زوج غاطوات مع راجلي، شربنا قهيوه وباش نروحو عندنا طريق نزورو la famille تاعو و la famille تاعي. كيما راكم تشوفوا، درت les plateaux هادو ما عمرتهم كامل ب les gâteaux، وكنت شاركت معاكم في la vidéo اللي فاتت التحضيرات اللي درتهم. درت une boîte لدارنا، درت واحدة اخرى لعجوزتي نديهم في يدي كي ندخل عندهم. ما شاء الله شوفوا les gâteaux، malgré ما كثرتش بزاف بصح خرجوا بزاف حلوين. هذا هو le charme تاع العيد، كي تحطي هكا حاجة درتيها بيديك وتفرحي بها وتفرحي راجلك وولادك. Voilà كملت عمرت كامل les gâteaux تاعي في les plateaux، شوفوا شحال جاو شابين في هادوما les plateaux. وهنا ديت للصالون، درت قاعدة مع راجلي قبل ما نروحو parce que كما قلت لكم نوضنا بزاف بكري، ما حبيتش نخلي داري ونروح directement، حبيت ندير فيها ريحه تاع العيد، ودارنا ودارهم شوية بعاد علينا، تما كان لازم نوض ونروح directement، بصح impossible كنت راح نروح وما درتش هادوما الاجواء اللي نشفى عليهم. وان شاء الله كل عام وحنا بخير وكل عام يلقانا بالصحة والعافية، قولوا امين. وحطيت شوية مكسرات كانوا بقاو لي كي كنت ندير les gâteaux، حطيتهم هنايا كيما راكم تشوفوا جاو بزاف باهيين فوق الطابله. هنايا bien sûr درت في التلفزيون تكبيرات العيد، الله اكبر كبيرة والحمد لله كثيرة، هكا باش نحسوا باجواء تاع العيد كيما قلت لكم، يعني الفرحة تاع العيد ما نشريوهاش بالدراهم. وجهزت la robe اللي نلبسها، déjà كنت بارطاجيتها معاكم في les vidéos اللي فاتت. وبسم الله بدينا طريق. هنايا صورت لكم واش كنت لابسه كي كنت خارجه. ورحنا لدار عجوزتي. انا ما قعدتش عندها تما، غير فت عليهم ومن بعد جيت لدار تاع ماما. هنايا لقيت ماما مع الغدا تما، وصلت هنايا جوية 11:30 12، لقيتها مع الغدا. قلت نصور لكم شوية كواليس وشوية مقتطفات. هنا رايحين نديرو comme d'habitude كل نهار تاع العيد نديرو كسكس باللحم ولوبيا. كيما راكم تشوفوا دارت الكمية تاع اللحم، دارت les épices ويعني داواتهم bien كيما راكم تشوفوا. ومن بعد كي طاب هدايا اللحم زادت لوبيا والخضره يعني اللي نحبوها، لوبيا والقرعه. ومن بعد تغدينا والحمد لله يا ربي. يعني ما كانش اجواء خير من لمه تاع العائلة. هنايا كيما كاع الجزائريين لازم نبريباريو les gâteaux، القهوه، jus، لاتاي، باش en cas دخل كاش ما ضيف ولا. نحطينا كلش في الكوزينة، من بعد نديوهم للصالون ونغطيوهم باش ولا جا عندنا كاش ما واحد القهيوه تاع العصر يلقى كلش واجد ونبروفيتيو ونقعدوا معاهم، ماشي الوقت هذاك اللي نبداو نحضروا. وهنايا رحنا زيارة عند la famille لي قراب علينا، يعني d'habitude ال deuxième jour اللي نروحو، بصح انا ما حاش نقعد بزاف هنايا، تما استغليت الفرصة باش نزور اللي قراب على دارنا. voilà حبيباتي، نقول لكم وصلنا لنهاية الفيديو، تمنيت نالت اعجابكم. ولا كنتي مشتركة في القناة نقول لك حبيبتي ديري لي هذاك ال j'aime، ولا جيتي جديدة نقول لك واش راكي تستناي، abonnez la chaîne وفعلي زر الجرس باش كل ما نحط فيديو جديدة توصل عندك. و bye bye.